هيلو كنتمنى تكونوا مزيان واموركم هانيه على احسن ما يرام. مرحبا بكم في فيديو جديد معايا في لاشين يوتيوب ديالي زين صنايج. الا كنتي اول مره كتشوفيني عشان بزاف تخلي لايك وتابوناي ومرحبا بك معنا. صورت لانترو تمسح والله القسم الا صورته مسحته انا مسحته ما فهمتش كيفاش تمسحته قلت علاش مسحته المهم مسحته. لا فيديو ديال اليوم غادي نوجد راسي معكم في هادشي اللي كتشوفوا باش نمشيو لعرس مغربي ان شاء الله. انا ديجا علاش ما حطيت لكمش لا فيديو قبل حيت تمسحوا لي فيديو كل مره كنقول خاصني نصور لي زيتاب اللي درت عاد كتاب. دونك اول حاجه غادي نبدا بها غادي نقي حجباني مزيان. باش غادي نقي حجباني غادي نقيهم بيان سور كما العاده بالنتاف وفوق حجباني كنصاوبهم بهاد لي غازوار. الا بغيتوني ندير لكم فيديو عليهم تجربتي معاهم كانت مأساويه. دونك وليت كنستعملهم غير فوق حجباني حيت التجربه صراحه ما كانتش زوينه. بزاف البنات اللي وافقوهم انا ما وافقونيش في مره. دونك اول حاجه غادي ندير زيت ديال الورد هي الاولى. عاد غادي نقي فوق حجباني. دونك غندير زيت الورد غير هنا في البلاصه فين غادي نصاوب. دونك فوالا هانا نقيتهم من الفوق. سينو حجباني من التحت ديجا نتفاهم غير انا عندي هاد لا فورم عجيبه وغريبه حجباني حجباني خاويين. غادي ندوزو للدوفي كنحيدو انا غير بالخيط ما كنتش كنعرف وتعلمت بوحدي في الدار. ساهله البنات خاصكم غير تعلموا تصاوبوه في الدار بوحدكم ماشي عاد تنوضي تمشي تاع الكوفيره باش تصاوب لك الدوفي. دونك من الاحسن انك تعلمي في الدار راه ساهل فريمون ساهل. المره الاولى ما تعرفيش والثانيه والثالثه عرفتوا شحال انا باش عرفت بزاف د الوقت كندير غير هكا وكنمشي للبلاصه اللي عندي فيها زغب وكنحيد. هاي دونك هادي اول ايتاب كنديرها قبل اي حاجه. خاص الوجه يكون نقي فيش دوفي الحجبان منقيين مزيان باش الميكاب ديالنا كيجي نقي. دونك ابخي لايش غادي ندوز صراحه حيت انا عندي جوج ديال لي سكراب. عندي هذا ديال وين نتوما ديال ابسولوت نيويورك ديال المشماش ماشي المشماش ديال مشماش ديال المشماش. وعندي هذا ديال فيتامين سي ديال ذا بودي شوب وما عرفتش ديك المره استعملت هذا وزويون هذا. وعندي هذا دونك نستعملوا هذه المره هذا نشوفوا كيفاش داير. المهم هذا فريمون زوين. دابا نستعمل هذا عرفتو مزيان الناس باش نجربوا معاكم تجربه ليا مع هذا معاكم. شفتوا مزال عمرني درتو. فوالا من بعد ما قومت وجهي مزيان نمشي نغسلو ونرجع لكم. من بعد ما غسلت وجهي صراحه القماش زوين خلي لابو ديالي رطيبه. غادي ناخذ حتى هذا ديال ابسولوت نيويورك ديال جرين تي جو بونس نو ماشي ديال جرين تي ديال كانا جرين. ما عرفتش صراحه شنو هاد كانا جرين جو بونس ديال هاد العشبه هادي مي فيه الفيتامينز اي بي 1 بي 2 سي اند اي اوميغا 3 6 and 8. دونك غيكون زوين على ما اظن for sensitive skin البشره الحساسه. دونك غادي نحلوه ونشوفوا دايرين فيه يبقى من 10 دقائق حتى ل 20 دقيقه. وخاص الوجه يكون نقي بيان سور. الشيت ماسك راهم معروفين كيفاش خاصهم يداروا. دونك نديروا هاد الشيت ماسك حتى هو اول مره نجربو معاكم بيان سور. هذه حاجه باينه ريحته ما فيه حتى ريحه تقريبا بحال ريحه الدواء. اهم حاجه هي النتيجه اللي غيعطينا. انا ديما بشرتي كنوجدها مزيان قبل صراحه اي عرس باش كيعجبني الميكاب يجي متقون. نديرو ونرجع لكم حيت راه يعنكشني. فوالا ما يمكنليش نهضر بيان سور هذه حاجه باينه. هوب ونخليه على ما هادشي ما نضيعوش نديروه ليدينا. نخليه على ما يدخل داكشي في بشرتي ونرجع لكم. انا رجعت الله. شوفوا لاسع منين كنمرض كيخرجوا لي واحد لاسعين عجيبين وغريبين في الاورانج. الوغ غنخلي بشرتي تشرب هذا الشيء اللي راه فيها وعاد ندوز ليطاب اللي موراها.
شوف باش كندير لها وباء السكراب. نخلي هاد الشيء في وجهي. ناخذ كارمكس نديرو فمي باش تيدغاطا على ما شربات لابو ديالي. الماسك صراحه زويون، خلى واحد ليكلا زوين، واخا راه عندي حبوب في وجهي. دونك دابا غادي ناخذ لا كريم اللي دابا كنستعمل ديال لوريال تريبل اكتيف وان ادغاتي وجهي. الو بقات اخر ايتاب اللي هي برايمر. كنستعمل هذا ديال ابسولوت نيويورك. هو برايمر او ميم طون كيدغاتي لابو حيت فيه الويل داموند. كندير غير شويه حيت ديجا درت بزاف الحاجات لوجهي، دونك دري شويه ديال البرايمر. اول حاجه غنبدا بها ملي كنبغي يكون الميك اب شويه ثقيل ويجيو الحجبان باينين اكثر، كنبدا بهم هما الاولى باش كندير واحد لاستوس كيجيو باينين اكثر، تكونوا اصلا عارفينها. دونك غادي نعمر حجباني بهذا ديال 2 ان 1 ديال ابسولوت نيويورك. نبدا بحال ديما كما كنوريكم، نديرو خط هنا خفيف وغنعمر اللور مزيان. بعد ما عمرتهم مزيان ما تخلعوش حيت مازال ما كملناش، يبان لكم بلي راهم شارجي بزاف ومجهدين حيت وجهي ما فيه والو فريمون والو. يلاه دايره حجباني. دونك غادي ناخذ جل برو جل اسونس وغادي نطلع حجباني الفوق. غادي ناخذ الفون دو تان ديال ديما ديال ريفولوسيون حيت لا كوفرونس ديالو مجهده. غادي ناخذ هادي حيت اللي كيعجبني فيه كنقدر نتحكم فيه، عنده هادي بحال لونتي سارن. الوغ غادي ناخذها وغادي نقص منها وغادي نقي حجباني من التحت ومن الفوق هكا باش كيبانو الحجبان اكثر بحال هكا. عاوتاني هادي ميم شوز. شوفوا كيهبط راسي، المهم حيت راني كامل التركيز مع الحجبان باش ما يضيعوش. ندير لا ميم شوز من الفوق. شوفوا المنظر. غادي ندير لا ميم شوز من الفوق كما قلت لكم. كتجيني لا كوفرونس شويه مجهده على اللي موالفه، كنخليه ميم با دقيقه واحد 20 سكوند هكاك وعاد كنبلانديه باش كتجي لا كوفرونس شويه مجهده على اللي موالفه. دونك غادي نبردو شويه بحال هكا جو بونس بار هكا باش ما يبسليش عاوتاني. وناخذ بيوتي بلندر ديالي ديجا مفزقها وغادي نطابوتي هادشي شويه باش ما نقيش كيفاش مقاده حجباني ونقيهم بحال هكا. خصكم تردوا البال باش ما تضيعوش لا فورم اللي درتو. نفس الحاجه من الفوق. سخنا هادي سي با غاف، المهم حجبان ما يضيعوش. كما بحال المريولات وانا مصاوبه حجباني نتقلاهم. دونك ابري غادي ناخذ لا بودر ديال فلورمار ديالي ما لا ريفيرونس 89 ميديوم كريم. ناخذ بالبانسو بلوتو بهادي ديالها ونثبت هادشي اللي درت تحت عيني. هاي عيني باش نخدمهم بلا باليت ديال مورفي ديال مع جيمس تشارلز. و ناخذ نوريكم لي كولور اللي غادي نستعمل. بون غادي ناخذ هاد لا كولور هي الاولى، ابري هاد لا كولور، ابري هاد لا كولور و ابري هاد لا كولور. غادي ناخذ لا كولور الاولى اللي وريتكم وغنديرها فوق لا بوبيير كامله بحال هكا. غادي ناخذ لا كولور الثانيه. انا سمعتو صداع ولاد خوتي كيلعبوا. ناخذ لا كولور الثانيه وغادي نديرها في الكسره ديال العين ديالي كلها وغادي نخرج، نحاول شويه نخرج باش العين كتجي مجبده وكتجي باينه العين. دونك هوب وغادي نخرج لا كولور كما قلت لكم. نبقى ماشي كنغلق شويه بشويه، ما كنهزش بزاف ونحط في مره، كنبقاو نزيدو شويه بشويه حتى كنوصلوا للقياس ديال لا كولور اللي حنا باغيينها. شفتوا شويه بشويه. دوزو لا كولور الثالثه صافي، بغيت غير هذا القياس ما بغيتش نزيد عليه. فوالا شفتوا غندوز لا كولور الثانيه غنديرها حتى هي في الكسره د العين من تحت هاد لا كولور شويه، ما غنطلعهاش بحال هاد لا كولور عادي، غنخليها شويه هابطه.
انا نبقى ماشيه وكنبلاندي. درت نفس الحاجه في العينين بجوج. دونك نبقى ماشيه وكنبلاندي شويه بشويه. هذا بحال الماغون مايل الغوز، ما عرفتش، فيه واحد الكولور فريمون زوينه. درت لا ميم كولور فوق الجفن المتحرك كامل بحال هكا. دابا غادي ناخذ هاد لا كولور هادي وغادي نديرها في الاخر ديال العين. الوغ غناخذ لا كولور اللي وريتكم وغنديرها هنايا. ابخي غادي ناخذ هاد الاريزي هذا وغادي نديرو هنايا. فوالا. دونك غادي نرجع ناخذ البانسو غندخلو شويه غير باش ما يجيش داك الفرق باين. ميم كولور باش خدمت فوق عيني رجعت درتهم تحت عيني. فوالا. وغناخذ ايلاينر ديال ابسولوت نيويورك وغادي ندير ايلاينر. فوالا. كما درت الايلاينر. شوفوا انا من الناس اللي ما كيعجبنيش نلصق الشفار بزاف في العراسات، ما عرفتش علاش. جو بريفير غير نخدم شفاري مزيان. دونك داكشي اللي غندير. تقدروا تلصقوا الشفار الا كانوا كيعجبوكم، تقدروا. لا انا الشفار غير بالكانه ما في العرس ما لصقتهمش. دونك غناخذ الغوكو بسيل وغادي نقلب شفاري. ناخذ ماسكارا ديالي وغادي نخدم الشفار ديالي مزيان. دابا من بعد ما خدمت عيني خدمت الشفار، ما كنبقاش لتحت حتى كنصاوب وجهي مزيان، عاد كنصاوب ماسكارا لتحت. دونك هنا انا درت لا بودغ في جبهتي في عيني في كلشي. دونك بقى لي غير هنا في هادشي. دونك غادي ناخذ فون دو طون. نزيد الغلط ماشي اللي بغيت. ناخذ فون دو طون اللي خدمت به وغادي نديرو في وجهي كامل. اول مره غادي ندير معكم فون دو طون في وجهي كامل باش تفهموا ان انا فون دو طون كنديرو غير في المناسبات. دونك نديرو في وجهي كامل بلنديو مزيان. كما بلندينا الفون دو طون ناخذوا لا بودغ ديالنا بحال ديما وغادي نديروها في وجهنا كامل. فوالا. فوالا. دونك دوزت لا بودغ على وجهي كامله. دابا شنو غادي ندير؟ ندير فراجو في وجهي هنا. كيعجبني نديرو هنا. ابخي غناخذ البرونزر ديالي ديال فلور ماغ لا ريفيرونس 049 مات جولدن بيتش. هو نورمالمون فراجو، مي انا كيعجبني نستعملو برونزر. دونك صراحه كنستعملو بجوج برونزر وفراجو. دونك ندير له هنا بحال هكا. دابا شنو غادي ندير؟ غناخذ هايلايتر غادي نديرو في نيفي هنا شويه، هنا شويه من تحت حاجبي اوسي باش بحال كيبان نقي وكتضوى العين. غزت ماسكارا لتحت ديال عيني، شويه ديال الهايلايتر في حنيكات ضروري. شويه دوز كترو شويه حيت العرس. شفتو وشويه هنا فوق ما ليفغ. ما نحتاجش نقول لكم شنو غادي ندير. داك خيون ديال فلور ما غبجوج بيهم. هذا لا ريفيرونس 239 ميستي روز والثاني 237 روزي ساند. دونك المغلوق غادي نديرو انطاسي به فمي وندخلو شويه، والمفتوح غادي نديرو الوسط باش الشنايف كيجيو كنشرح لكم منفوخين كثر كيبانو كبر ملي هما كبار. دونك داكشي اللي غادي ندير انطاسي فمي. شوفوا قبل ما نكمل، شوف
شفتوا الفرق؟ عرفتوا باين لي ندير لكم فيديو فيه لي استوس غير ديال الشفار، كيفاش كنجيو كتاف بحال هكا، الفم كيفاش كيجي كبر. الا بغيتو خليوها لي في لي كومونتير. دونك غناخذ اللي مفتوح وغنديرو الوسط. تادا شفتوا واش ملاحظين؟ دونك فوالا هذا هو اللوك ديال الميكاب. غادي نوض نلبس غادي نوض نلوي شعري، غنديرو بوكلي وعاد غادي نلبس. الوغ كيفاش غادي نبوكلي شعري نوريكم. ناخذ بحال هادي نشدها هنا، ناخذ خصله بخصله. وانا ما كيعجبنيش يجي ملوي حتى لتحت، كيعجبني نقول لكم انتم باش تفهموني. شوفوا لا بلاك كي ولات حالتها. دونك غادي نلوي بحال هكا، وملي كنوصل لتحت كندير هكا. فهمتوا؟ كيعجبني لتحت ما يجيش ملوي بحال هكا، كيعجبني يجي داير هكا. فهمتوني؟ دونك غادي نصاوب شعري كامل بهاد الطريقه. انا نكمل شعري ونرجع لكم. فوالا انا جيت انا وقفطاني الشهير اللي تشهر اكثر مني اللي نجي في انستغرام وتيك هما اللي يفهموا. دونك غادي نحل هاد لي بوكل هادو باش كيجي ويفي، ما كيجيوش دوك لي بوكل معيقين. كيعجبني نردو جنب شويه بحال هكا. هادشي كنردو مرودني بحال هكا. الو القفطان انا متاكده تبغيوني نهضر عليه. القفطان خديت توب كريب ياكو خديتو في هاد لا كولور فاتحه وخيطو باللون ديالو. ما كيعجبنيش انا كثرت الالوان كيطلعوا في الراس. دونك خيطو بلا كولور ديالو، دخلت عليه غير هاد لو غوز هذا وغير الكمام اللي غلفت من الداخل بموسلين، ماشي بنفس الثوب، ماشي بالكريب، غلفتو بموسلين وصافي. ودخلت شويه ديال الزرق مغلوقي شويه، وتطرز درتو باللون ديالو فيه غير هاد الغوز وهذا اللي داخل. سينو انا عاد نهبط لكم الكاميرا باش يبان لكم الشيء الاخر. دونك فوالا صراحه كيجي غزال، كيعجبني نقلبلو الكمام باش كيبان هاد الغوز هذا. بور لي زاكسيسوار حيت لا كولور مفتوحه ما كيجيش معاه الذهب في مره، كيجي معاه النقره ولا شي حاجه لا كولور ديالها ارجونتي. دونك ما غاديش نلبس ساعه في الدوغي، ولا غادي نلبس ساعه في لارجونتي هي اللي كتجي معاه زوينه. هانتوما باش تفهموا. شفتوا كيفاش كيجي لارجونتي وشوفوا كيفاش كيجي الذهبي معاه. شفتوا؟ دونك غادي نلبس معاه لارجونتي. هادو كنخليهم في يدي سي با غراف. الوغ لي زاكسيسوار درت كلشي بيض. درت هاد السنيسله هادي كنشريها لي بابا من مراكش، كتجي بحال هكا. وغادي ندير هاد البارفان هذا ديال دياديما سميتو بلوتو ديال موريسك سميتو دياديما. هادي الوايت هذا مجهد كيعجبني نديروه بحال هكا في العراسات ولا شي حاجه. سينو بوغ مي زونغل ديجا مصاوباهم بالفيرنيش الشهير لا ريفيرونس 464 لافندر لاف. دابا شتو ما كرهش غير اللي عرضني لشي حاجه نمشي. تخيلوا هادشي كامل في الاخر انا ماشي حتى بلاصه حيت تمسحوا لي فيديو اللي قبل. دونك هادشي باش وجدت راسي بالضبط. شوفوا بالتفاصيل بغيت نفلت لكم حتى شي حاجه. دونك واش تخليو لايك الا عجبتكم لا فيديو وعلى هاد العدد اللي تدبس. المهم لا ريفيرونس 464 لافندر لاف كيجي زوين. غير هو كندير 3 كوش باش كيجي هكا البنات، ما كنديرش 2 كوش وما كنديرش اون سول كوش. دونك فوالا. دونك غادي نهبط لكم لا كاميرا لتحت باش تشوفوا كيفاش كيجي داكشي، باش نهضر لكم حتى على القفطان من التحت شنو درت له. فوالا دونك باش يبان لكم من التحت شنو درت. المجدول دفعتو عندي كيصاوب المجدول بيان سور في نفس لا كولور حتى هو، ودخلت فيه غير هاد شويه ديال الغوز فيه. ما بغيتش نديرو هو في الغوز وندخل فيه هاد لا كولور غادي يجي مجهد بزاف. دونك خليته هو يجي خفيف. جا كلشي خفيف. السفيفه هبطت حتى لتحت. الثوب درت بزاف هانتوما شوفوا باش كيجي واسع من التحت. كيعيطولو والله ما عرفت شي حاجه برانسيس. دونك فوالا. والصباط هانتوما هاكي كيجي. شفتوا كيبان غير هاد القدام ديالو، ما كيبانوش الطالون ديالو كي دايرين.
واخا صراحه هاد لي طالون ديال اللي فيه هما اللي خرجوا على مود، مي انا ما كيعجبونيش وكيعجبني حيت مريح، وكيعجبونيش لي طالون الكبار او ميم طون ما كيعجبنيش هذا، مي مريح وكيجي فريمون غزي وزوين بزاف. وبغيتو تسولوني منين، من ايرام قلت لكم، ماشي ما كايناش في المغرب، جبتو ماما من فرنسا. الثمن لاصق فيه 55 اورو، 550 درهم وصافي. تبيعيها نور لا مغديه لا ما تعرفيش يقدر